هي صاحبة مراد ليه مش بتيجي معاه؟ مش عارفه ومش عايزه اسال. يا سلام، ده ايه العقل ده كله؟ امال فين فضولك؟ ما انت عارفه مراد محدش بيطلع منه بكلمه، بوفر مجهودي. بس انا حاسه ان البت دي بالروايه. يا بنتي بطلي تطلعي اشاعات عليها قبل ما نشوفها. اشاعات ايه؟ انتي مش شايفه ما بتبذلش اي مجهود حتى عشان تتعرف على اصحابه؟ تلاقي مراد هو اللي عايز كده، ما انت عارفه ما بيحبش حد يعرف عنه حاجه. طب بقول لك ايه، انتي شفتي الاكونت بتاع الانستجرام بتاعها؟ لا وريهولي. بصي يا ستي، بصراحه فيك، منشيه كده وما حبيتهاش خالص. حرام عليكي، بتلبس حلو. طب بقول لك ايه، قولي. ما تيجي تباتي معايا يوم وسيف مسافر؟ عايزاني انا اسيب سليم بكامل قوايا العقليه يبات لوحده يوم بحاله؟ اكيد لا. انتي رهيبه. امال هو ايه؟ هو يعني مش رهيب؟ طب يلا يلا، زمانهم قاعدين بيوحبحوا بره.